دابا هادشي ولا ديال العيد، اضطرينا حنا كنخدموا chambre froide كما شتي، لان الحال دابا سخون. كاين les clients كيجيبوا فصلنا بعدا اللي فصلنا، وكاين ال clients اللي جابوا الذبيحة ديالهم. كثر الخدمة كنبيتوها في ال chambre عندنا حتى لا غد ليه. كي بحال اليوم دابا كاين اللي عاد نفصلوا له، وكاين اللي عاد يجيب الحولي ديالو، وكنتساعدوا مع عباد الله. كل واحد والطريقة ديالو. كاين اللي كيقول لك فصل لي الحولي في صاله بلديه، كنفصلوا ليه في صاله بلديه. كاين اللي كيبغي عاوتاني خدمة روميه، gigot، كنحيدوا ليه العظم، نصاوبوا ليه brochette ولا rôti. carré د ال côtelettes، كنصاوبوا ليه des côtelettes، نخليو ليه ضلعه، يبغي ضلعه للفران. وكاين كل واحد شنو الطريقة ديالو، كتمشي معاه بالرغبه ديالو اللي بغاة هو. وبالنسبة لطلب الانسان، كل واش يطلب لك، هذا باغي كفته، هذا باغي ال côtelette، هذا باغي brochette، هذا باغي، كل الراي ديالو. وحنا تنمشيو مع الراي ديال المواطن اللي بغا تنقضيوها ليه. ومن ناحية التقطاع الحمد لله راه تيمشي داكشي امور. انت تتشوف ال matériel، ها المنشاره، تقطيعه بلديه عصرية اليد، ها الكفتة. اقبال البارح تبارك الله راه 3 الصباح، 4 الصباح باقيين وتردوا الناس، والله القسم. وباقي الناس عندها بيت الغنم معلقه اللي اليوم الصباح توقف عليها مع 6 الصباح، مع 7 الصباح. كلشي الحمد لله البارح تيقطع، واليوم عاوتاني هو انت تتشوف حليت مع 9، ما خلاونيش نفطر. بالنسبة للاعوام الماضية كان عندنا واحد التراكم كبير بالنسبة للتقطيع، ولكن بالنسبة لهذا العام كاين واحد التراجع كبير، بحكم اننا كنا كنخدموا من الجوج ديال النهار، النهار الاول اللي كتكون فيه الذبيحة، من الجوج ديال النهار حتى 4 الصباح، 3 الصباح، وكنكملوا مع 6 الصباح، عاوتاني كنديماريو حتى ل 12 الليل ولا الوحدة الليل. هذا العام كاين واحد التراجع كبير بحكم ان الناس ما عيداتش وما استطاعتش انها تشري العيد. بالنسبة للتقطيع، التقطيع عادي، كاين اللي كيبغي يقطع في دارو، كاين اللي كيبغي يقطع في المحل عند الجزار، كاين اللي كل واحد كيفاش كيبغي يقطع الحولي ديالو. ماشي كلشي كيبغي يقطعو عند الجزار، كاين اللي كيبغي يقطع في الدار، تيبغي ياخذ ديك الحلاوة ديال التقطاع في الدار. الحمد لله مع الصاد كنا نجيبوه البارح، بس البارح نجيبوه اليوم، كنا بكري او صوبوا لنا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. قوة الشقة في الدار ما تيبقاش لينا الوقت، تنجيبوه عند الجزار تيقطعوا لينا في الدار في 5 دقائق 10 دقائق، وداكشي على الطلبيات ديالنا. تنبغيو ال brochette، تنبغيو الكفتة، تنبغيو نحيدو شوية داكشي ديال الصداقة اللي غنصدقوا. هادشي اللي كاين. الجزار تيسهل عندنا المأموريه على ديال الدار، الدار تيبقاو لنا المشاغل ديال حاجة اخرى، صايب هادي صايب هادي، باش نساليو استاذ التقطاع ديالو.